السلام المسمومات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير؟ كلشي مزيان؟ اليوم ان شاء الله غنوجد معكم هاد الوريقات ديال التاكوس بواحد العمارة اللي كتجي زوينة وكتجي بنينه صراحة. انا سلقت من قبل البطاطا وسلقت 3 ديال الضروس ديال الثومه مع البطاطا، وسلقتها بشوية د الملح بطبيعة الحال، وكنسلقوا البطاطا صحيحه باش ما كتشربش معنا الماء. وملي كنسلقوها كنمعكوها مع الثومه. ندوزو لهنا لهاد الوريقات ديال الطاكوس. انا خديت غير دوك الصغار باش كيجيوني حتى في الشكل كيجيو زوينين. المهم انا راه عندي في القناة اللي بغى يوجدهم راه عندي في القناة، كنت فايت ليا حضرتهم معكم وعمرتهم. المهم ودرت البطاطا مع هاد البصله اللي شحرنا من قبل عيب شوية ديال الزيت والملحه، وكنخلطوا هادشي كاملو، وكنديروا شوية ديال البزار وشوية ديال الملحة كنضيفوها باش ما تجيناش داكشي مسوس صافي. وكن نحكوا شوية ديال الفرماج وكنبداو نعمرو. ساهلين ماهلين، واخا مسمومات كنجيب لكم الوصفات ساهلين صافي. بعد ما كيتخلط لينا هادشي كندوزو نعمرو. عندنا ال fromage موتزاريلا مع شوية الفرماج احمر، عندي الصلصه ديال الكيتشوب مع سميتو مع المايونيز كندهنوهم. المهم انا حاولت نجيبكم يعني فيديوهات قصيرة اللي يقدروا يحضروهم حتى وليداتكم، يعني البنيتات ولا الوليدات هكايا، يعني كيبغيو يدخلوا للمطبخ يقدروا يحضروهم. كنحاول نوجد فيديوهات قصار. المهم من بعد ما خلطنا داك المايونيز وداك الكيتشوب كندير شوية د الفرماج وكندير ديك العمارة ديال البطاطا والبصله، ما فيهم لا لحوم لا والو، صراحة ساهلين. كتوجدهم انايا بنتي دغيا كيوجدوا. وكيعجبوا الوليدات بحال هاد الاكل هذا. نتمناهم يعجبوكم وتخليو ليا les likes، ولا مع مسمومات ما كتخليوش ليا les likes ماشي مشكل، عارفاكم مسمومات. ها نتوما كندهنوا الزبدة في كنديروا الزبدة في المقله وكنحمروهم على جوج جهات، وهذا هو الشكل النهائي ديالهم. ونتمنى يعجبكم ويعجبوا وليداتكم، وخليوا ليا les likes المسيميمات. بسلامه عليكم، تبقاو على خير، bye.